رب العالمين، فإنهم لا يعجزونك يا الله. اللهم وثبت أهلنا في سوريا على ما هم عليه من الحق اليقين. اللهم ثبت أهلنا في سوريا على ما هم عليه من الحق اليقين. اللهم ثبت أهلنا في سوريا على ما هم عليه من الحق اليقين يا رب العالمين. اللهم وثبت قلوب المعارضة في الخارج على كلمة سواء يا الله. انزع حب السلطة والدنيا من قلبهم يا الله، وحدهم على كلمة سواء يا الله. فالبلد تذبح يا الله، فالبلد تذبح يا الله. أطفال سوريا يستنجدونك يا الله، نساء سوريا يستنجدونك يا الله، ويقولونها بقلب صافي ليس لنا سواك يا الله. فلا تخذلهم يا الله. اللهم انصر من نصر أهلنا في سوريا ودين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم. اللهم اخذل من خذل أهلنا في سوريا ودين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم يا الله. اللهم انصر من نصر أهلنا في سوريا واجعلنا منهم يا الله. واخذل من خذل أهلنا في سوريا ولا تجعلنا منهم يا الله. يا الله يا الله، يا مغيث يا الله، يا ناصر المستضعفين انصر أهلنا في سوريا. يا ناصر المستضعفين انصر أهلنا في سوريا. يا ناصر المستضعفين انصر أهلنا في سوريا. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في بورما. اللهم احقن دماء المسلمين في سوريا. اللهم احقن دماء المسلمين في فلسطين. اللهم احقن دماء المسلمين في العراق. اللهم احقن دماء المسلمين في افغانستان وفي الشيشان وفي الشيشان وفي كل مكان ترفع كلمتك لتكون هي العليا، وكلمة الكافرين هي السفلى. انك اعلم بما لا نعلم وتقدر بما لا نقدر. يا الله يا الله، يا الله يا الله، يا الله يا الله، يا اللهم اللهم يا رب، اللهم يا رب، اللهم يا رب. قلت وقولك الحق ادعوني استجب لكم. فها نحن نرفع اليك ايضا ضراعتنا، نتوسل اليك ونرجوك. اللهم قرب فرج اهلنا في سوريا. اللهم اجعل العيد عيدين بجلاء هذا الاحتلال الاسدي المجوسي البغيض يا رب العالمين. اللهم لا ينتهي شهر رمضان شهر الانتصارات الا واهلنا في سوريا منتصرين على هذا العدو المجوسي اللعين يا رب العالمين، وعلى من والاه يا رب العالمين في كل انحاء العالم يا الله. اللهم افضحهم، اللهم افضحهم، اللهم افضحهم. اللهم زلزل الارض تحت اقدامهم. اللهم زلزل الارض تحت اقدامهم، واجعل تدميرهم من تدبيرهم، واجعل تدميرهم من تدبيرهم، واجعل تدميرهم من تدبيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إلى روح جميع الشهداء في سوريا وشهداء الأمة الإسلامية، وإلى أرواح جميع موتى المسلمين. اللهم لهم سورة الفاتحة.